السلام عليكم الغزالات ديالي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم الكسكس ديالي المتواضع ديال كل جمعه، ماشي بريستيج. كما كتشوفوا جبت واحد البانيو اللي دات فيه الكسكس ديالي، كسكسو داري ال moyen يعني المتوسط، وزدت عليه واحد شوية ديال الزيت وكنخلطوه مزيان مع هذيك الزيت. وهنا زدت عليه الماء يكون مغلي، غادي نشربو بالماء يكون مغلي بهذه الطريقة هذه. ما تخافوش منه، كيشرب مزيان، المتوسط ماشي رقيق. وهنا من بعد ما شرب لينا واحد 10 دقائق كنجيبوه وكنفسخوه بهذه الطريقة هذه. كيجي معلق وما كيحتاجش بزاف ديال الفورات. بهذه الطريقة هذه كتجي حبه حبه، ما كيتعجن ما والو. هذه هي الطريقة ديالي في الكسكسو، ما كيديريش بزاف ديال الوقت. كنفسخو مزيان بهذه الطريقة، نحكو بين يديا بهذه الطريقة. كيجي، شوفوا كيفاش كيجي مفتت يعني ماشي معجن. ما تخافوش من الماء، غير الماء خصو يكون مغلي. وهنا غادي ندير الكسكسو ديالي فور. انا دالي 2 فورات. وهنا غادي نجيبو الكوكوط ديالنا، غادي نديرو فيها كاس صغير ديال الزيت النباتية، وغادي نزيد فيه اللحم ديالنا. نزيدو الكمية ديال الملح، الملح كيبقى دائما على حسب الذوق. وهنا غادي نخليو اللحم ديالنا يتقلى مزيان. من بعد ما تقلى ليا اللحم غادي نزيدو واحد البصله اللي قصيتها بهذه الطريقة، وغادي نخليوه يتشحر لينا اللحم والبصله مزيان. من بعد غادي نزيدو الحوايج اللي ما كيطيبوش دغيا، الخضرة اللي ما كطيبش دغيا، بحال زدت هنا اللفت والخيزو، وزدت الملفوف، وزدت الحمص. وهنا درت ملعقة صغيرة ديال ال tomate concentrée، وهنا زدت ملعقة ديال سكنجبير، وملعقه ديال الخرقوم، نصف ملعقة ديال الفلفل الاسود، ملعقة صغيرة ديال راس الحانوت كيعجبني بزاف في الكسكس، وملعقه صغيرة ديال التحميره ولا التحميره. وهنا من بعد ما فار ليا الكسكس ديالي كنحيدو وكنزيدو الخضرة اللي كطيب دغيا، بحال قرعه حمراء. زدت هنا قرعه حمراء، وزدت هنا انا كندير فيه بطاطا حلوة، صراحة كتجي بنينه بزاف في الطعام. وزدت هنا القرعة ديالي الخضراء ولا الكورجيت، واحد ربيطه ديال القزبر والمعدنوس. وهذه هي الطريقة ديالي الكسكس ديالي المتواضع والبسيط ديال كل جمعه. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، واللي عجبتها الكسكس ديالي ما تنسانيش من الاعجاب وحركه ال explore فضلا وليس امرا. الى فيديو قادم باذن الله.